نطلع مباشرة. نحن مكلفين بمتابعة كامل الأعمال يلي عم نعملها من استقبال مساعدات إنسانية وطبية وتوزيعها على مستحقيها، وأعمال الإشراف والمراقبة لأعمال إعادة الأعمار والترميم وكل شيء عم بيصير بالمناطق المتضررة. نطلع ببيان لهيئة الجيش نقول إنه غدا بدنا نكشف المنطقة. بالنسبة لجهات المانحة بنتمنى أكيد بالمرحلة الجاية نتعاون نحن وياها من دول صديقة ومنظمات غير حكومية وأفراد. هاي المعلومات كلها موضوعة بتصرفهم بكل شفافية، لا نقدر نحن نخلص عمليات الترميم بشكل سريع جدا.